قال لها واش تبغي رضا؟ قالت لي لا ما تنبغيش رضا، تنبغي واحد اخر. عمركم شفتوا؟ والفيديو كاين اخوتي في ال page ديال الحكومه. الناس كما تنقول لكم تكذب على الميتين الحيين، ها هما كاينين. هاد السيدة غداره، اكبر غداره، اكبر فتاخه. طلعت بيا التفاعل، كملت بيا 2 المليون، كملت بيا نص مليون ولا 600 الف في الانستغرام، وفي الاخر بغات تبركني عليه. لا اختي، خاص المغاربة عرفوا حقيقتك بانك انت باقا قاصر، ما حقش عليك تحلي اللايفات، وال patron ديال امك خاصها تحاسب. عرفتوا علاش خاصها تحاسب؟ خاصها تحاسب على هاد الشيء اللي تدير، حيت امك كذبت عليا، قالت لي بنتي عندها 19 عام، وتمن الاشهار اللي كنا درنا الفلوس تيدوزو في سميت امك، وانا تنصحابهم تيدوزو في سميتك. تقريت الحساب لقيتو في سميت.